وعليكم السلام ورحمة الله وتعالى وبركاته يا وداد. أهلا يا وداد، معاك خالتك حاج المؤتمر الوطني. عليكم السلام. ألف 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 مبروك يا وداد، ألف مبروك على سلامة عمر، ألف مبروك. أيوه يا وداد، الحمد لله على سلامة عمر، رجعوا لنا بالسلامة الحمد لله. والله الليلة هسي المطار ده مليان السودانيين من كوستي ومن ربك ومن سنجة ومن كسلة ومن القضارف ومن الفاشر ومن نيالا. المطار مليان استقبال. الأسد النتر، الأسد عشان يعرفوا الفارغة، عشان يعرفوا مغستهم. والله يا وداد، واقسم بالله العظيم يا وداد، والله انا قلت له يا عمر، والله يا عمر ما بتمشي من هنا، ما بتمشي يا عمر. عمر قال لي لا. قلت له يا عمر، جاكوب زوما بيسوي شنو يا عمر؟ يا عمر احنا فارغة بيسوي شنو يا عمر؟ يا عمر انت داير بهم شنو يا عمر؟ والله عمر ده من صغير ما قلبه حار، والله في الحوش ده يتلب من حوش لحوش ومن شارع لشارع. قلت له يا عمر لا والله. هسي قال لك وقف هسي قدامهم في المحكمة دي وقال لهم yes، this is all the things about international crime، وبالسودة دي تحت كراعي، تحت جزمتي. قلت له يا عمر، يا عمر ما كفانا البت سودة دي، ما سودت عيشتنا يا عمر. قال لي لا، انا الاسد النتر، وانا اسد افريقيا، وانا. كان الحرابة جدة تلقانا في ثروتنا، كان الحرابة جدة تلقانا في ثباتنا، ويسمع بناتنا، ويسمع بناتنا الشردة ما صفتنا، في السماء هوينا. وصونا قالوا لنا الشردة عيب وشينا، عيب وشينا، الشردة عيب وشينا، الراجل الحمش فوق الجمر.